السلام عليكم متابعينا الاعزاء، رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله. الاكلة مالتنا برده بلاو، تصير مثل الكيكه وهي سهلة جدا سهلة، بالدجاج بالفروج هذا يان شوف، وهاي العجينة يعني ما عندك شيء، اللوز والكشمش قلينا، وفلفل احمر واخضر، بصل، عندك ثوم، قرفه، كاري، كركم، والزبده عندنا هاي الزبدة، والقرنفل هذا لا تنسون معاه القرنفل، تمام. وهاي الزعفران، لون الزعفران راح اسوي هسه الخلطة وشوفوها انتم، تمام يعني يلا. وهاي اول خطوة اللي راح نبدا بيها، نقلي الدجاج ونرجع خطوة خطوة. هسه راح نبلش اول خطوة، الفروج راح نقليه يتحمر، ويرجع بعدين نزيت البصل والثوم والبهارات عليه، اخر شيء الفلفل. يا بسم الله. اخوان هسه راح نبلش بالفروج، راح نزتها بالزيت، شوفوا راح ينحمس. طبعا هو كيلو ونص فروج، بس شنو يعني حتى يكفي العائلة. هسه الحمراء شوفوا حمراء. هذا الحمص هذا ما يظل، ارجع اجيب الثوم البهارات ماله هم نفس الشيء، واخر شيء اخلي الجدر بوحده. زين؟ اوكي. خلي الجدر بوحده، كمل الثوم ماله والبهارات كلها، لون الزعفران جاهز عندي، ارجع اطبق التمن عليه، ما يطول التمن، هو والتمن مطبق، اقلبه اعبيه بالجدر مال الفراخ بالعجينه. هسه راح نخلي البهارات اخوان، شوفوا اول شيء الثوم، هذا الثوم 6 حبات، قرنفل، دارسين، كاري وكركم فقط. طبعا هذا مو كاري، هي بهارات مال الكبسه خليجية، تمام؟ شوف بعدين نجيب البصل، نخلي البصل عليها، راح نجيب البصل، نخلي البصل هسه كله يشقر. شوفوا شو راح يصير. هنا عندنا الجدر شوية مفلت. طبعا ما بس هاي اللي يعجبك تلزمها بدون شو اسمه، لقم، بدون لقم تسحبها بس تقول لها شقل اطلع. شلون عاد تاكل داطلي؟ نفس الداطلي راح يصير. اخوان هسه راح نذب اخر شيء الفلفل، زين؟ شوفوا الاحمر والاخضر. انا ما احمسه حتى يطلع شنو يعني ما اريده يذوب، لان من يذوب ما يبين بالرز، تمام؟ ما يبين بعدين من يذوب، انا اريد يبين اخضر، احمر، الاصفر، كل شيء يبين يعني بيها، تمام اخوان؟ هسه راح ارجع اذبه بجدر اكبر، لان عندي ما يسع. شوفوا يلا جيب الجدر، يلا هذا الجدر. ماما اتصل على ولدي. اتصل على ولدي. هسه راح نخلي ملح اخوان. جبنا الرز، هسه راح نذب الرز. شوف عندنا اللون ماله، هسه هو راح يستوي. شوفون لاحظوا الشغلة شو صارت. فاصل ونعود عليكم. اخوان رجعنا لكم هسه. الطبخة مالتنا. راح ندهن بالزبدة الطنجرة. شوفوا، هاي اللوز راح نخليه، والكشمش اللي حمسناه، شوف هذا يصير بالاسفل حتى من تنقلب كلها براس فوق. الكبسة شوف هي والدجاج. زعفران. إذا تريد تخلي عليه مثل جبن، فليفلة حمراء وشغلات تزينها، هم تطلع أحلى بعد. هسه كملنا، راح نسلفنها. انزل بالفرن شيء تقريبا 30 دقيقة. خوش، درجة الحرارة من 200 ل 250 تا يسخن على السريع. راح ننزلها اخوان. يلا. يا بسم الله. يابا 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 يابا. شوف اخوي. يابا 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 اخوي. هسه جهزت. يا بسم الله. يا بسم الله. هاي شلون نجي عليها؟ يا الله. يلا. مع قصة حتى لا ينقص اللحم. شوف مجرشة، الله، مقصبة مقصبة مقصبة. اسمع حسن لها ما وش. هسه راح نكمل عليها. هسه جهزنا، راح نطلع الأكلة. شوف ما أقول لك، بس شوف الدجاج، شوف الدجاج. ما هي لا يتفسخ. شوف احنا ما قلنا هيجي. عمي عمي شنو هذا؟ عمي شو مسوي انت خالد؟ ما ينشال لقمة ما يعني شنو هاي، يعني شنو هاي، شنو هاي، شنو هاي؟ يابا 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 يا ابو علي، الله. اخوان لهنا خلص طبقنا هذا اليوم. رمضان مبارك عليكم ان شاء الله وعلينا وعلى امة محمد.